هو التنشيط ماشي اول مرة كنديرو، لان سبق قدمت برنامج اجي نتعاونوا اللي كان برنامج اجتماعي، ودابا عندي ثاني تجربه في une émission de divertissement لاله العروسه. كانوا اكيد كانوا des critères de sélection اللي على يترهم تختاريت، كنتكلم عليهم المنتج. كان خاصهم السيدة اللي عندها فنانة او لا كيما بغات تكون، المهم تكون عندها une carrière، محبوبه عند الناس، كيبغيوها الناس، عندها الجمهور ديالها، عندها de l'expérience، تكون يعني حبذا لو كانت تكون مثلا ام وحتى هي فايته تزوجت، كتعرف يعني هذا الجو ديال العرس وديال العروسة وديال العائلة وديال هادشي. يعني كانوا des critères على يترهم تختاريت، ولكن كانوا مرشحات في la liste. اكيد كنفضل انني نمثل، اكيد، لان انا القراية ديالي في البدء كانت هو المسرح، يعني قريت التمثيل وعندي une carrière ديال دابا ان شاء الله 25 ans ديال في التمثيل. بالنسبة للتنشيط هو شي حاجة اللي en plus، شي حاجة اللي بحال تقول تحدي جديد، فين ما كتقترح عليا كيكون تحدي جديد بالنسبة لي. باغية دور تاريخي. عندنا des femmes في التاريخ ديالنا اللي خصنا نخرجوهم للوجود وللنور ونهضروا عليهم جديا و profondément، ونعرفوا واحد الجيل يمكن ما كيعرفش بزاف ديال الناس. عندنا واحد الثقافة الامازيغية ديالنا، يعني لو كان si on creuse غنلقاو واحد la mine d'or قد السخط اللي زعما تقدر ترفع راسنا قدام العالم بواحد الثقافة جميلة جدا. وبغيت نلعب بزاف المراة القبيحة vraiment، ديك المريضة كاع، لان كلشي كيعطيوني الادوار ديال الظريفة وانا راه ماشي ظريفة، ماشي ظريفة انا، عطيوني شي دور نقبح فيه واحد شوية. oui ممكن نقدروا نقولوا انا كاين واحد الغيرة كتقدر تكون، لان الغيرة هي c'est humain قبل ما تكون الحرفة، بعدا c'est humain انك تبغي دائما حاجة الاخر، ما قدرتيش توصل لشي حوايج انت ولكن كيعجبك هذاك الشيء. انا انت دايرة ديك السلسلة وبغيتها ليا انا، علاش انت عندك وانا ما عنديش؟ ولكن كيدخلوا فيها بزاف د العناصر، يعني كاين التربية، كاين الاخلاق، كاين الثقافة، كاين عطا الله الاشياء. كان انك تحمد الله وتشكره tout simplement، زعما ابسط الاشياء. ولكن كاينين des coups bas، كاينين الناس كتقدر تقول عليك واحد الحاجة، هي جالسة مثلا، انا نهضر مثلا على une femme مثلا جالسة ورشقت لها انها تقول بحال اخر ما قيل ان ما تعيطوش لهدى الريحاني، راه ما غتخلي elle va vous laisser tomber à la dernière minute الا عيطتوا لها. donc انا بغيت نعرف علاش هضروا معايا، سقسيوني، قولوا لي واش بصح غادي تخوي بينا، واش غتجي ولا ما غتجيش هدى، غنقول لك غنقدر نجي ولا ما نقدرش نجي. donc شي حوايج بحال هكا. شحال هادي في le début de ma carrière قالوا هاجرات مشات لفرنسا ما رجعتش، وانا مشيت نلعب مسرحية في فرنسا وراجعه، قالوا لا ما بقاتش غترجع. وعطا الله زعما بزاف د الحوايج كيبقاو يتقالوا هكاك gratuitement. شوف انا بزاف فرحانة انني جيت للمغرب، وفرحانه بزاف بهذا المشروع اللي انا غادي نشتغل عليه. وبغيت نقول للناس انهم هاد الكورونا بحال رباتنا واحد شوية الازمة هذه، واللي انا personnellement شنو اللي خرجت منه، بان الناس خذوا الوقت غير باش غير هذاك اي وقت خذوه، il faut ralentir la cadence بشوية علينا، ناخذوا الوقت انني لا هضرت معاك نشوف فيك ونهضر معاك ونستمتع بهذاك الوقت اللي معاك، حداك باك وحداك امك وحداك خاك، خذ هذاك الوقت تمتع به بصح réellement، ماشي وانت في جهة اخرى ولا عقلك فاين. لان هادشي اللي فقدناه في هذه الاعوام كلها، هو اننا ناخذ الوقت ديال الاشياء البسيطة، وهذه الاشياء البسيطة هي اللي كدير السعادة ديالنا.